السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نطيبوا الفول. الفول يكون مشرمل بسرعة دغيا تيوجد. عندنا واحد الكيلو ديال الفول، ها هو منقي ودايره من هنا، قسمته من هنا، ها هو مقسوم، تيتحل شوية هنا باش يعطي داك le goût ديالو من هنا. وعندنا واحد المعلقة صغيرة ديال الكمون، وعندنا معلقه ديال الفلفله حمراء ديال التحميره، وعندنا معلقه صغيرة ديال البزار، وعندنا الزيت البلديه، وعندنا معلقه صغيرة ديال الملحه، وعندنا الثومه ها هي محكوكه، وعندنا القزبر ومعدنوس ها هو. بسم الله. غادي ندير الزيت البلدية، غادي نزيد عليها الثومه، الثومه تكون كثيرة شوية. غادي نزيد هاد القزبر ومعدنوس، غادي نزيد التحميره ديال الفلفله الحمراء، تقريبا جهد معلقه كبيرة ديال التحميره. غادي نزيد معلقه صغيرة ديال الملحة، والملحه على كله على قد جهدو، كله على قد الذوق ديالو شحال يدير. انا غندير عاد شي ديال الملحة، ما نكثرش بزاف. غادي ندير واحد المعلقة صغيرة ديال البزار، ما عامراش معلقه ديال البزار. غادي نزيد شوية ديال الخرقوم، راني ما قلتوش لكم سمحوا لي. واحد شوية ديال الخرقوم، واحد راس معلقه هكاك ديال الخرقوم. وغادي نرد هادشي يتشحر، ومن بعد غادي ندير فيها الفول. الفول تنديرو direct بلا ما نسلقو. ها نتوما هو تشحر، تشحرت ديك التويمه وديك العطريه. غادي نزيد، غادي نمرق ونزيد الفول ونسد عليه. راه كاع نص ساعة ولا ساعة الا ربع كاع تيكون طايب، كلشي طيب. ولا كان الفول كيطيب راه دغيا تيطيب. ها هي غادي نزيد الفول ديالي. راه تيجي زوين وبنين وزوين وبالصحه والراحة. غادي نزيد شوية د الكمون، زدت الكمون حتى هو، وغادي نسد عليه ونخليه يطيب. ها هو الفول ديالنا طاب بالصحة والراحة، ها هو خاطر وزوين، ها هو بالصحة والراحة. ما كاملش نص ساعة وتيوجد، بالصحة والراحة.